مرحبا بكم متابعينا الأعزاء. الحضارة السومرية. العصر البرونزي 3000 سنة إلى 1200 قبل الميلاد، قبل الحقبة العامة. الخط الزمني للحضارة 3500 سنة إلى 1750 قبل الميلاد، قبل الحقبة العامة. المكان: بلاد الرافدين. أهلا ومرحبا بالجميع. نشأت الحضارة السومرية بين نهري دجلة والفرات، العراق حاليا، وهو ما يعرف ببلاد ما بين النهرين، ومعناها بالإغريقي ميزوبوتاميا، حيث تشير المصادر التاريخية إلى أنها بدأت سنة 3500 قبل الميلاد، وبذلك فإنها تعد أقدم حضارة مكتشفة في العالم. أصل السومريين غير معروف، وهناك 4 نظريات تفسر أصل السومريين، وهي: أولاً، أنهم من أصول أناضولية، جاءوا من شمال وادي الرافدين في تاريخ مبكر، ثم نزحوا واستقروا في جنوبي العراق القديم المسمى في التوراة بأرض شنعار. ثانياً، أنهم من أصول فارسية، بدليل العلاقة والصراع مع سوس وعيلام خلال تاريخهم، فجاءوا واستقروا في السهل الرسوبي للعراق القديم. ثالثاً، أنهم من أصول آسيوية، وتحديداً من وسط آسيا، هاجروا منذ الألف الخامس قبل الميلاد، واستقروا في جنوبي العراق القديم، وأنشأوا الحضارة فيه. رابعاً، أنهم جماعة محلية من نفس المنطقة، ظهرت في شمالي العراق، ثم هاجرت إلى جنوبه واستقرت فيه. مدينة أورك أو الوركاء هي المدينة التاريخية للحضارة السومرية والبابلية على حد سواء، وتعتبر أوائل المراكز الحضارية في العالم، والتي ظهرت في العصر البرونزي، حيث تم اختراع الكتابة في هذه المدينة، وظهر الحرف الأول في العالم تقريبا في سنة 3100 قبل الميلاد. فقد السومريون السيطرة تدريجيا على الدول السامية المجاورة لها، وتم غزو سومر من قبل الإمبراطورية الأكادية حوالي 2270 قبل الميلاد، ولكن تم الاستمرار في استخدام اللغة السومرية كلغة مقدسة. عاد الحكم السومري الأصلي إلى الظهور لمدة قرن تقريبا في سلالة أور الثالثة، وهي أسرة سومرية أسسها الملك أورنامو في حوالي 2100 قبل الميلاد، ولكن اللغة الأكادية ظلت أيضا قيد الاستخدام لبعض الوقت. ما هي الأسس التي أدت إلى قيام الحضارة السومرية وعوامل ازدهارها؟ هناك عدة عوامل أدت إلى نشأة الحضارة السومرية، وهي: أولاً، العامل السياسي، حيث نزح السومريون من شمال شرقي العراق إلى جنوبه لتفادي الاصطدام بالشعوب المجاورة التي فاقتهم بالقوة في ذلك الوقت. وكذلك تعايشت المدن السومرية في فترة القرون الخمسة الأولى دون أن تتصادم فيما بينها. بدأت المدن السومرية بالتوسع، وقد حافظت كل مدينة باستقلالها وعلى استقلالية أنظمة حكمها السياسية المنفردة. ومن هذه المدن على سبيل المثال لا الحصر: أورك أو الوركاء، أريدو، سيبارو، كيش، أكشاك، آداب، ولاراك. تميزت هذه المدن ببنائها أسواراً لحمايتها من الغزاة، كما تم اختيار أن تكون معابدهم في مكان مرتفع وسط المدن، وكان يحيط بفناء المعابد ورش النحاسين والنقاشين والمخابز، وكذلك متاجر صانعي الأسلحة. تمتعت كل مدينة باستقلالها السياسي والإداري، سواء في التنظيم أو العمران، فكان السكان ينتخبون جمعية عمومية للتشاور والبحث في مسائل تهم أهل المدينة وعقد انتخاباتهم، مثل اختيار كبار الحكام وإعلان الحرب وانتخاب حاكم المدينة. أما الجيش فقد كان منظمة شعبية تضم جنودا غير متفرغين،
ولكن يعملون في الحرث والزرع والرعي في أرض المعابد. وقد ظهرت وظيفة إدارة المعابد عن طريق الموظفين الذين يصدرون توجيهاتهم لمجموعة من الكتاب، وأيضا تشكيل حرس خاص للملك. ويعتبر الحاكم السومري إيتانا ملك مدينة كيش أول من وحد بلاد سومر، مما كان له أثر أكبر على تطور وازدهار الحضارة السومرية. نستنتج أن خلاصة العوامل السياسية التي أسهمت في تطور الحضارة تتمحور حول النقاط التالية: أولاً، نمو المدن وتجنبها الحروب والصراع في مراحل نشأتها الأولى. ثانياً، الحاجة لاستخدام شبكة ري بين المدن المتجاورة. ثالثاً، العمل بمبدأ اللامركزية الإدارية والسياسية في الحكم والإدارة. ثانياً، العامل الاقتصادي. كان لدى السومريين أعمال مثل النحت والصناعات البدائية والخزفية، مما جعلهم يمتلكون صفات فنية تعبر عما وصلوا إليه من مهارة. أسهم اختراع العجلة في استخدام الحيوانات في الحرث والجر والنقل بين المدن المجاورة، كما كانت إنتاجية المحاصيل المرورية من نهري دجلة والفرات في تلك الفترة كبيرة جداً، وذلك في ضوء استغلال العبيد كقوى عاملة مجانية، حيث شكل العبيد نصف السكان. وقد كان العمل بمثل هذه الأنشطة مقابل الحصول على طعام ومأوى. مما سبق يتضح أن أهم العوامل الاقتصادية التي أسهمت في تطور الحضارة السومرية: أولاً، ارتفاع إنتاجية الزراعة بسبب استغلال شبكة الري في توفير مصدر ري دائم للحقول الزراعية. ثانياً، اختراع العجلة الذي أسهم في تدجين الحيوانات واستخدامها في الحرث والجر والنقل. ثالثاً، اعتماد السومريين على الصناعة، حيث كانوا حرفيين مهرة. رابعاً، استغلال العبيد كقوى عاملة مجانية. خامساً، ارتفاع إنتاجية الأراضي الواقعة بين نهري دجلة والفرات. ثالثاً، العوامل الإنتاجية. كان لدى المجتمع السومري 5 طبقات، وكان أشدها تأثيراً طبقة العبيد، الذين ساهموا بجهودهم في ازدهار هذه الحضارة. وهذه الفئات هي: أولاً، طبقة الكهنة التي تدير أملاك المعبد الضخم من خلال الأراضي التي يشرف عليها الحاكم، إضافة إلى إدارتهم وإشرافهم على السجلات لسيدهم ولزملائهم في الجمعية العمومية. ثانياً، طبقة الحرفيين العاملين في المعبد أو في الورش الصغيرة وصغار مالكي الأراضي. ثالثاً، طبقة المأجورين الذين لا يملكون الأراضي ويعملون بالتجارة، سواء لدى المعبد أو النبلاء. رابعاً، طبقة العبيد الذين يعملون في خدمة المعبد أو خدمة النبلاء. خامساً، طبقة النبلاء الذين يمتلكون أراضٍ شاسعة والتي توارثوها عن آبائهم وأجدادهم، وكذلك كبار الكهنة، وكانوا يستخدمون الفقراء من الأحرار في أراضيهم إلى جانب العبيد. رابعاً، من الظواهر التي تدل على قوة الحضارة السومرية هي: يعتبر السومريون أنهم أول من أسس النظم التجارية المصرفية، وأول من عرفوا الطريقة الستينية التي تستخدم في تقسيم اليوم إلى 24 ساعة، والساعة إلى 60 دقيقة، والدقيقة إلى 60 ثانية، والدائرة إلى 360 درجة. وأيضاً كانوا أول من سن قانوناً مدنياً مكتوباً، وهم أول من بنى الصروح الضخمة الزقورات، وهي جمع كلمة زقورة، وهي عبارة عن معابد مدرجة والتي تحتاج إلى حسابات هندسية ورياضية لبنائها، بالإضافة إلى أن الحضارة السومرية خلفت الآلاف من الألواح المسمارية، وهي ألواح مصنوعة من الطين أو الحجر أو الشمع أو المعدن، وكانت تدون عليها الكتابات السومرية قبل ظهور الأبجدية قرابة 1500 سنة قبل الميلاد، حيث كانت النقوش تنحت على الألواح بالمسامير، ولذلك سميت باللغة المسمارية. في الحلقة القادمة سوف نستكمل الجزء الثاني من الحضارة السومرية. نشكركم على حسن مشاهدتكم واستماعكم، وأتمنى بأن تدعموا القناة وأن تفعلوا جرس التنبيهات والضغط على أيقونة الإعجاب ليصلكم
كل ما هو جديد من قناة المتجول. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.